السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم، شخباركم؟ طبعا اليوم عندنا الدجاج الشعري، راح اسوي لهن استحمام. طبعا انا انطيهن كل شيء اكل، تمن بمرق، مقعدين خبز، بلت، اذره، انواع الاكل انطيهن، خضرة، شنو اللي يجي اكل انطيهن. يعني الاكل اللي هذا تطي لهن صح يدمرهن، بس ينطيك انتاج مال البيض وصحة كلش قوية. شوف هسه عندنا هاي، طبعا هاي كبيرة، شوفوها انا شاد رجليهن على مود ما يتعبني. باعوها، باعوا هذا عندنا صغيرة، شوفوا شلون وسخ. هاي نفس الشيء هم صغيرة. هذا مخليهن بالماي، الماي دافي، الجو يكون حلو على مود ما يتمرض. وتبدي الكحكولة ايش تنقعها مالتهن، هيك تنقع بيها تنقع. هسه راح اكل التصوير واكمل لكم. طبعا وهاي المرحلة الثانية ورا ما نقعناهن. خلي الزاهي، طبعا ما بيأذي اي اذية على الحيوان، يعني خاف يجي واحد يقول خطية مو زين ما اعرف شلون، ما عليه كل شيء. ازيد من 30 مرة 40 مرة مسويها. طبعا عندنا هواية، ان شاء الله راح اصعد هم اراويكم وياها. بس انا مثلا هيك حبيت اراويكم. راسه مرفوع ميلوحة الزاهي، وبالاخير يلا ينغسل الراس مالته. اخر شيء هاي منا وهيك اخر شيء تنغسل. هاي الطريقة على كيفكم وياه، لان خطير. هذا الريش ايش قد ما تبقى تغسل بيه ايش قد ما يطلع احلى. هذا من الناس دائما من الاكل يتدمر. طبعا ورا ما تكمل انا شطفته، وهذا طريقة الشطف من الزاهي. يبقى هذا، شوف هذا الدهن نوبات ما يطيح، بس من يبس يروح. انا ذني بعد ما يبسل يعني يوم ثاني. شوف الجمالية مالتهن، بس اكيد ما راح تفرزن عليهن، بس انا راح اخليكم يعني تعرفون فرق هذاك قاعد يعني يسبح بالتراب. شوفون يعني خاف واحد يجيكم يصير مو بصحة جيدة ويتمرضن، ما عليك شيء، بس كل الاجواء يعني حلوة. شوفوا هاي الكبيرة باعوها، وانا البارحة وين هسه. شكل هسه شاي بين النعم ولا صراحة صعدت فوق ويا ذنيك خواتهم راح تعرفون ايش قد ذني فرق عن ذنيك، بس انا علي الله اللي يشوف يصلي على محمد. وهسه افتح التصوير وبعدين الفرق. شوف هسه وين ها وين. طبعا اكو منهم نطيح الكحكولة مالتهم، يعني بدت تتبدل. شوف الفرق عن البقية، هاي الصغيرة طلع فرق عن الصغار. شوفوا هذا اللي، شوفوا صار شلون، هذا شلون مبين عن الغاسلين. ولو التصوير ظالمهم. شوفوا صار بصفة، شوفوا ذاك. طبعا هذا براهما. وحتى البقية اللي ويانا مستغربات. اكو حوته شاسة كبيرة، لان ذول البقية كلهم متلازقين الكحكولة مالتهم. مو بس شغلتني اقرا برجلي. صار. طبعا هاي البارحة يمكن بيضت بيضة، هسه ننزل اراويكم اياها. البيضة كلش غريبة، كور بيضة طير الحب شوية اكبر، بس يمكن لانه هو اول بياض. طبعا هاي البراهمة العملاق. باعوا الدجاج الشعر ايش كبره وهو ايش كبره. مع الدجاجة. ولا تنسون اللايك والاشتراك. يلا صرت شاو.